انفلونسوز اونتر بارونتيز سوا ديزون. بقاوش طلعوا تكذبوا على الناس، راه كاينين بنات كيتبعوكم على البوسيبل، كيكذبوا عليكم، كيضربوا عمليات وكتجيو نتوما كيجيو كيوقعوا شي وكيجيو كيطلعوها عليكم، ما كيقولوش لكم كلشي. درت واحد الشركه سا با مارشي، بزاف منكم قالوا لي لبنى عفاك ديالاش قولي لنا نصحينا. انايا مثال شنو وقع لي، انا فشلت في 3 ديال لي بروجي، في 3 ديال الحاجات فشلت. بونجور تو الموند. بانوا لي شي حوايج بنات في انستغرام انفلونسوز اونتر بارونتيز سوا ديزون كيجيو كيبقاو عليكم انا درت الريجيم وضعفيت وهيلثي فود وسبا والكوتش، وبقاو يصوروا لكم. اولا انا كنعرف علاش كنهضر، راك معاهم. اولا في كيكون معاهم الكوتش سبور كيصوروا لكم 5 دقائق، شتي ديك ستوريات كاملين الكور كيديروا فيه 5 دقائق دغيا كيسخفوا. ثانيا كيكونوا دايرين ديجا لي بوزيسيون، دايرين القصير من المعده، دايرين البالون، دايرين كلشي وكيجيو كيطلعوها عليكم، ما كيقولوش لكم كلشي. ثالثا هيلثي فود، قالت لك هيلثي كذوب، ما كاين لا هيلثي فود لا والو. كتجي كتبين لك هيلثي فود، كتخرج القهوه المطعم كتعرقها شهيوات. راه هادشي راه كاين، راني جلست معاهم، راه شفتهم بعيناتي، بقاو متبعينهم، موتوا بالجوع. نتوما ما كتعرفوش، كتقولوا سي با بوسيبل، كيكذبوا عليكم، كيضربوا عمليات وكتجيو نتوما وكيجيو كيوقع عليكم تيفوت. الا بغيتو لا غوسيت نبارطاجيها معاكم. راه شحال من واحد كيمشي كيتلاقاهم في القهوه في الريستورون كيشوفوا شنو كياكلوا، شملك الشوكولا والحلويات والشهيوات راه كتشوفوهم. وفين هي ديك هيلثي فود؟ فين؟ بقاوش طلعوا تكذبوا على الناس، راه كاينين بنات كيتبعوكم، على الاقل قولوا لهم كلشي على دو ا زد. سي با غاف، معليش ديروا لي زوبيراسيون، سي با ان سوسي. ما تبقوش تقولوا بان راه حنا كنضعفوا بهيلثي فود، بقاو تكذبوا عليهم. هيلثي كذوب طنز كي داير. عييت ما بقات نشوفك في هادشي، عييت جوني مار. باسكو راه كاينين بنات، راه كنعرف بنات كتقول لي كنتعذب كنموت بالجوع كنسخف اوكان ريزولتا. اي بان ما شيري يفو فير دي زوبيراسيون الا بغيتي تكوني بحالهم وتاكلي الهيلثي فود المعرض ديالهم همايا. فوالا conclusion. Si t'as besoin de faire du sport, tu le fais toi-même. ما تسناش شي واحد اللي يجي انفلونسيك ولا تبع البروغرام ديالو. سي بيان افون لانفلونس ان الواحد يتعافى وواحد يتهلا في الصحه ديالو، ولكن سي با بيان انكم تكذبوا عليهم، لانهم مساكنش كيبقى يديروا، كيبقاو يشوفوا ريوسهم انهم كيديروا بحالكم ولكن اوكان ريزولتا. اي سا سي ان بروبليم. دونك فودغا ميو يا اما ما تقولوش ليهم حتى شي حاجه، يا اما تانفلونسي ولكن بواحد الطريقه اللي هي شويه لايت وشويه معقوله، ماشي تكذبوا. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كي دايرين مع الصهد؟ كي دايرين مع الصيف؟ كي دايرين مع لي فاكونس؟ كلشي مزيان. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد الحاجه اللي وقعت ليا. كيف ما نتوما عارفين انايا زعما انا واخا كاينه مي انايا جو سوي با لا، انا غائبه. انا غايبه من سبتمبر 2020 حتى افريل ماي 2021. هاد لا بيريود كامله كنت غايبه على السوشيال ميديا. واخا كنتو كتشوفوني سي غير كنت كنحط باش نحط سيتي با لبنى كيف ما نتوما مولفيني. انا غنقول لكم السبب. الا بقيتو عاقلين عليه واحد 4 شهور 5 شهور قلت لكم راه انايا جاي دي بروبليم، درت واحد الشركه سا با مارشي. بزاف منكم قالوا لي لبنى عفاك ديالاش قولي لنا نصحينا. انايا جو سوي با كيلكان اللي كنقدر نعطي النصائح، حيت انا انسانه عاديه بحالي بحالكم يعني. مي انايا بغيت نعطيكم مثال شنو وقع لي انايا. حيت حنايا كيما كنشوفوا في انستغرام وفي السوشيال ميديا كنشوفوا غير النجاحات، النجاح النجاح النجاح، ما كنشوفوش الواحد ملي كيفشل. انا فشلت في 3 ديال لي بروجي، في 3 ديال الحاجات فشلت. يعني انا من شهر 9 حتى شهر 5، من شهر 9 2020 حتى شهر 5 2021 جي في نيمبورط كوا، زعما جي في نيمبورط كوا. الوغ غنبدا لكم. انايا كيف نتوما عارفين جيت سالاريي عاديه خدامه، من بعد شاء القدر بالموهبه شي وحده بديت تندير الضحك وداكشي سا مارشي الحمد لله. كنت غدا مزيانه، انا غدا مزيانه. انا نقول لبنى زعما دابا انت تو بيان وداكشي، علاش ما ديريش ان بروجي وديري اون ستابيليتي كوم سا، اون ستابيليتي باش تبداي تاخدي زعما شي حاجه مونسيوال، شي حاجه كدخلك سور. قلت اجي ندير بروجي. j'ai fait un projet, j'ai fait le premier projet et j'ai investi فلوس بزاف. نورمالمون اللي كنانفيستيو خصنا انفيستيو 40% من لو مونطون اللي عندنا. انا شنو درت؟ انا اولا دخلت بفلوسي 100%،
ودخلت في شي حاجه اللي انا ما كنعرفهاش. يعني ما انا بعت شريت في حوايج، ما انا مشيت درت سبا، ما انا مشيت درت شي حاجه اللي انايا 1 + 1 = 2، يعني شي حاجه اللي هي باينه. مشيت درت حليت باغا ندير اجون، حليت لاجونس نعم سيدي، كريت وخديت ماتيريال ودخلت ايكيب وداكشي. بغيف دخلت في الحيط نيشان. المهم ساليت من البروجي الاول ما خدمش، بوب البروجي الثاني اوب راسي قاصح، قصوحيه الراس ما عندها فين دير، وسخونيه الراس كترجع بالبروده. ودوك اللي كيبقاو يسخنوا، انا نشرح لكم. انتي غديري هاد البروجي، انتي غتجي واعره، عرفتي كيفاش غدخلي، عرفتي الفلوس اللي غتدخلي، عرفتي ديك. والطمع انا طمعت. يعني انا ما خرج عليا شي واحد ما جا، نو انا خرجت على راسي براسي. يعني جو لو دي، علاش انا جو في بارطاجي ميم لي جون اللي طالعين باش ما تبقاوش تشوفوا غير النجاحات، راه كاين الفشل. انا فشلت في 3 بروجي الوغ كو جيتي ترانكيل، يعني ما كان خاصني حتى شي حاجه في حياتي. انا قال لك ربي تيبغي يعمل النمره كيدير لها الجناح، سي موا. المهم البروجي الثالث هو انايا قلت عرفتي شنو غندير، غادي ندير شي حاجه كي با فير بوم، وديك الساعه هي اللي غادي تصوفي ليا الاول والثاني. درت البروجي الثالث ما خدمش كاع، مشات زباله ديال الفلوس، وحلت فينانسيرمون صافي ستوبيت ستاغنيت، ما كاين والو. شنقول لكم، ما ميغ ما سور مي زامي بروش ديال القلب اللي عاونوني، باسكو كولا ما كانوش هاد الناس انا دابا كولا ما عرفتش شنو كان يوقع ليا. دي مونطون خياليين، لقيت راسي انا بقوه قصوحيه الراس، لقيت راسي انايا في وسط المشاكل وغارقه، وكنقول شنو درت، بديت كنقول اويلي شنو درت. لي بريستاتير كيعيطوا، الناس كيعيطوا، انا تنقول اويلي شنو درت. بعت سيكاني، ماغني، داري، صحابي ما خلاو ما داروا، اللي باع طوموبيلتو، اللي باع المكانات ديالو، اصحابي ما خلاو ما داروا. ماما داكشي اللي كان عندها حتى هي كتعطي، اختي كذلك، باسكو صافي وصلنا لواحد الوقيته اننا اون دوا بايي لي جون، خصك تخلص لي بريستاتير، خصك تخلص الناس. يعني انا واحد الوقيته وليت كاسه كنقول لو بلا شنو درتي، يعني ماشي خسرت 10 ولا 20 ولا 30 ولا 40 ولا لقيت راسي انني خاسره عرام ديال الفلوس وما رابحه والو، وبحال اللي كنت في غيبوبه. يعني بحال اللي كنت في غيبوبه، كنشوف راسي كنقول ويلي شنو درت. تخيلوا معايا كاينين الناس اللي كانوا معايا للتليفون ديالهم اللي ضرني، هادشي ضرني، ما كنتش كنشوف ابيل. خلاص الناس اللي عرفوني انايا حيت ملي كنت انايا هكا، هادوك الناس كانوا هكا الدنيا. مني درتها، مني بديت كنقول الناس هكا مشاو، مني درت لا شوت ليبر، درت اون شوت ليبر انايا، كندور قلت لكم اليمين واليسار ما كنلقى حتى واحد personne à part ma mère, ma sœur et mes vrais amis, mes vrais, les vrais, les total ديالهم واحد 8 اصلا هما اللي لقيت. سي لي سيل، يعني ميم سي غلطت، حيت انا غلطت، انا جو لو دي، انا غلطت لراسك حتى لهنايا غلطت. يعني انايا بقيت غلطانه، كنغلط وكنحل مشكل حتى وليت كنقول له بنا اش كديري. شوف ما كاينش شي واحد غيجي يقول هذا الشيء اللي كنقول انايا، انا كنقوله باش نفيق الناس، حتى الناس اللي هو داير بروجي وفشل ليه وباغي يدير بروجي واحد اخر، نوض من القلبه، ما دير والو، رجع للور. الا عندك شي كريدي ايساي دو لو رومبورسي شويه بشويه، وجي الناس للصراحه، لا فيريتي، ما تكذبش على الناس، لا نو لا فيريتي، قول الناس صراحه. انا تنقول لكم اللي خرج عليا هو راسي قاصح، قصوحيه الراس ونفخه. داتسيت. انايا كان بامكاني نبقى غدا بشويه عليا، واليوم نربح درهم، غدا جوج وبشويه، ولكن انا بغيت نطير. دونك انايا سي با كيسيون ديال طمعت، كنعاود نقولها، مي بغيت ننجح. كيف ما نتوما عارفين انايا بديت من الزيرو، انا انسانه بديت من الزيرو ورجع الزيرو، ما عنديش مشكل، وغنعاود نرجع ان شاء الله باذن الله، حيت الثقه في الله شي حاجه اللي الواحد خصو يتي. انا كنهضر معكم حيت انا دازت عليا، انا انسانه دازت عليا.
عافاكم قبل ما ديروا اي حاجه فكروا هكا، فكروا والورقه والستيلو، 1+1 شحال كتساوي، نتشاور شكون هذا اللي دارو، شنو تصايب، داكشي هكا. يعني الواحد خصو يكون عارف راسو شنو غيدير، ما غيجي فين يحط تيعرف شنو غيدير، اما باش تحط غير باش الناس يسخنوك. مثلا انا انا نعطي ان اكزامبل. انا كنعرف نطيب، في الدار، كنطيب في الدار. كتجي عندي صاحبتي كتقول لي ناري انت واعره عرفتي خصك تحلي تريتور. انا هو بصح خصني نحل تريتور، انا كنمشي نحل داك التريتور. اوكي انايا كنعرف نطيب طويجين، كسيكسو، كنحل بروجي اللي انا ما قاداش عليه وكندخل في الحيط. انا مثلا كنعرف ندير المكياج لراسي، يعني انا كندير المكياج لراسي وكندير بروشينغ وداكشي لراسي. كنجي انايا جودي شوف، انا كنهضر لي زيكزامبل اللي كنعطيه على حسب انا شنو دوزت. يعني ماشي غدا شي حزي واحد هاد لا فيديو يقول لا يدي نابورت كو. انا تنقول شنو انا شفت في راسي. يعني انا تنقول عرفتي شنو، انا كنعرف ندير المكياج على راسي وكنعرف ندير هادشي على شعري. وصاحبتي كتقول لي شوفي انت عادي حلي لك شي سبا صافا مارشي، كتمشي تسلفي وتكلفي وتحلي سبا وتصيبي وانت ماشي بنت الدومين. يعني ملي كتكوني كوافوز ولا كتكوني استيتيسيان وحليتي يعني سافا مارشي. مي انتي ماشي بنت الدومين وماشي مقرصه، حيت خصك حتى لما كنتيش بالدومين خصك تكوني مقرصه، كتعرفي شنو كديري. يعني كتسطمي على الزبيبه وكتطلع معاك حلاوتها وكتعرفي مزيان شنو كديري وفين كتحطي الدرهم وقاده بشغلك. اما كنتي بهبله وحاله فمك وباغا ديري الفلوس وباغا ديري لو بروجي وباغا ديري انت غير باغا ديري باش تسمي نو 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 نو. الواحد خصو يعرف راسو شنو كيدير ويتقرص ويتطور. وانا كنعاود نقول لكم سخونيه الراس ودوك غرارين عيشه نو نو. انا داكشي ما كاينش اللي خرج عليا قد داكشي وكنخرج عليا راسي انايا، ما كاينش اللي خرج عليا قد راسي. يعني 90% انا راسي قاصح. يعني مشيت سولت انا غندير لو بروجي، 50% قالوا لي لبنى ما ديريش. انا حيت راسي قاصح وحيت قلت لا غادي ينجح، حيت هاد الناس كاملين دوك تلقى بعض المرات داكشي 5% ويقولوا لك فانت سوف تغلبهم، داكشي هو اللي خرج عليا. 50% قالوا لي لبنى نو في با سا، هذا سي با طون دومين، ناشيت با سا. واش ما سمعت لهمش الهضره ودخلت في الحيط. عاود درت لو بروجي وعاود سولت انا راه غندير هادشي. بنت الناس ما ديريش هادشي، الا درتي هادشي راه غتخرجي على راسك، نو في با سا، راه هادشي لا. ودرتو وعاود خرجت في الحيط. سكيفي ملي لو تروازيام بروجي ضربت الطم حتى حطيته. اي كذلك خرجت. والغلط ديالي بزاف هو انني كنت كنتسوق للناس اكثر ما كنتسوق لراسي. لا الناس غادي يقولوا، لا الناس ويلي ما بقاش ليا، لا الناس غادي يقولوا فشلت خسرت لو بروجي، لا الناس فاك الناس ما داروا لي والو. انا ملي طحت دون لا ميرد ما لقيتش هاد الناس، ما كاينينش هاد الناس. دونك انا الغلط اللي درت هو انني راسي قاصح نفخه. ما خصنيش نقول انا فشلت. الناس عندك يقولوا الوغ كو الناس غيقولوا الناس غيهضروا كانت زوينه كانت خايبه، الناس غيهضروا. سكيفي دابا انايا ابار ما فامي اي مي زامي انا ولاو عندي غير دي كونيسونس. حيت انا كنت عارف صاحبتي لا صاحبتي هذاك سي مون امينه، هذاك سي ما ميغ امي، لا هذاك صاحبي، لا هذاك سي مون امينه. نو سي دي كونيسونس كيمشيو في الطريق وكيجيو في الطريق. يعني انايا ما بقيتش باغا، انا ما وصلت لواحد الوقيته دابا هاد الغولاسيونيل لابد خصو يبقى. هذه قالتها واحد صاحبتي قالت لي لبنى شوفي، قالت لي لبنى الناس راه غيهضروا قالت لي انايا او جور دوجوردي وليت باغا، قالت لي غير لي كونيسونس. قالت لي شتي مشيت لواحد لانيفرسير وضحكت ونشرت ما كنعرف فيه حتى واحد. قالت لي وخرجت وهزيت ساكي ومشيت اونشونطي. قالت لي دخلت او ريفوار ملي مشيت. انا وصلت لهاد الوقت بقيت دابا وليت باغا بحال داكشي، ما بقيتش باغا الصحاب حيت ما كاينينش وما تبوش. لا عندك الناس يقولوا، لا عندك الناس يديروا، الناس غيهضروا والناس غيقولوا اللي كاين واللي ما كاينش، والناس غيديروا غيخيو لي زيستوار. حيت هذا هو ماشي هو المغرب، هذا هو العالم. الناس اوبليجي الواحد يدير شنو مرتاح ليه قلبه وشنو هو باغي يدير، ويكون عنده اهم حاجه اللي واحد الوقيته فقدتها هي راحه البال. الواحد يقلب على راحه البال، ما يقلبش على الفلوس. راحه البال تنعس على المخده وانت مرتاح. والاهم والحاجه اللي خلاتني نبقى مازال قويه سي كو انا ملي غلط، حيت اللي كيبغيك راه كيبغيك بالاغلاط ديالك. سي كو صحابي عرفتي والله عرفتي جو دي سا باسكو ما عمري ما صحاب ليا غيديروا هادشي داروا على ودي. عارفيني غلطه وماشي ساندوني، يعني ما خلاونيش نطيح
ندخل دون لا ميرد. مي اللي كيبغيك راه كيبغيك كيف ما نتايا، ما كيحاولش يبقى لك دي زيكسكوز ولا ودرتي وفعلتي وتركتي وسيتي. باسكو انا غلطت نقول لكم غلطت من صبعي الصغير حتى لراسي. مي الحمد لله دار لي العقل، وعرفت ان الحاجه الزوينه هي ربي سبحانه وتعالى. الواحد خصو يذكر ربي سبحانه وتعالى، حيت واحد الوقيته ماشي كتنسى ربي، ولكن الدنيا والمشاغل ديال الدنيا والفلوس والخدمه وبزاف الحاجات كينسيوك ما هو ديال